الرسالة إذا وصلتني منك بتاخذ من وقتك كثير؟ الاتصال إذا وصلني منك بيعطل كل أشغالك؟ إذا فرغت لي بس لحظة من يومك تحس فيني مثل ما أحس فيك، هل هالشيء هذا بيكون مكلف جدا عليك؟ بس يا أخي حس والهان عليك. كل اللي حولي يدرون إيش كثر أنا مشتاق وفاقدك، وعلى هذا الجو يزيد الوله والحنين والاشتياق. مع كل نسمة برد أتمنى لو يدفيني كلامك، مع كل قطرة مطر أتمنى لو أني أختفي عن هذا المطر وأروح بعيد وارتمي بأحضانك والهان. وأتوقع أنه يحق لي أوله، صح؟ لأني الأقرب إلى قلبك، لأنك معاي عشت إحساس ما عشته مع غيري. هذا كلامك مو كلامي، لأنك تحبني، لأنك تموت علي، لأني أملك حق ما يملك أحد غيري، لأني أنا المميز، لأني أنا اللي لازم ما أقارن نفسي بأحد، لأن أنا اللي متى.